بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لا تنذر قوم ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يعملون. إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي على الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يعملون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذا أرسلنا عليهم المرسلين وكذبوهما فعززنا بثلاث فقالوا إنا عليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم لا تكذبون. قالوا ربنا يعلم أن عليكم المرسلون وما علينا للبلاغ المبين. قالوا إنا طيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسسكم من عذاب أليم بما قالوا طائركم معكم أن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم من اتبعوا المرسلين أتبعون لا يسألوكم أجرا وهم مهتدون. وما لي على عبد الذي فطرني وعليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة أن يردان الرحمن أنذر لا تغنني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.